اخ اخ، ما حدا مرتاح لك اخي، ما حدا مرتاح. الله يبعث له حمى للي كان السبب. قولي 60 حمى يلي عمل الفضيحة بالحارة. هلك والله بيستاهل اللعنة قليل هالأصل، اخ لو اعرف مين هو بس. الا ما نعرفه اختي، الا ما نعرفه. لك الهي يروح قتل وما ينعرف من غريمه يا حق. شفتيها يلي عاملة حالها فالحة، شحة قاعدة بالليوان ونازلة لت وعجن. هلا ايمينا من سيرتها وليلي، شو كان بده منك ابن الفران؟ بده يبعت امه مشان. وانت شو قلتي له؟ اوعك يا جميلة، هلا مو وقتها، ولا بقى تحكي معه، الله يوفقك. وليش اختي؟ لك والله ما يشوفك ابوك او اخوك معتز عم تحكي معه، ليقيموا قيامتك ويشختوكي على البلوعة. ولي على قامتي ان شاء الله. اجى لهون وطلقها. تقطع انا على هالخبرية، شو ذنب دلال لتطلق؟ حكم القوي على ضعيف. سدي حالك لطفية، نحن ما ضعاف، وحياتك ليبوس ايدينا وشه وقفل لحتى نرضى نرجع له اياها. والله الشغلة لا كانت على البال ولا على الخاطر، لك حتى سعيد صاير راسه كبير ونازل فيني مسخرة طول الوقت، عم يلسني تخسير لك اخي. وليش طولان لسانه عليكي؟ مشان طلاق امك ونهمة ابوك بالدكان. وين راح؟